اشتغلت في مهنة الزراعة. مع من؟ مع أجدادي، يعني عمامي وهاي. تعرف موضوع الحلال ومع حلال، تعرف بالقرى، لأن احنا منطقة الدبسية ناحية. يعني انتم بدو يعني تعتبرون؟ تقريبا احنا عندنا كوب سيدنا بدو، احنا مناطقنا مختلطة، يعني بها كراد، تركمان، مسيح، عرب، بها بدو، بها تركمان، يعني كثير من القوميات موجودة بها. منطقتنا شوية مختلفة عن المناطق الهاي، يعني لو تجي على القرى مالتها مثلا تلاقي قرية اسمها باي حسن، قرية اسمها قرشم، قرية اسمها قرشوخ، يعني الأسماء متنوعة، على تركمانية، على كردية، على عربية. من زمان هاي كانت موجودة. يعني أنا شبابي قضيت أكثريته، أكثر وضعية شبابي قضيتها الله يرحمه جدي كان إنسان متدين ملا، فكنت أروح هناك، كان دائما يحبني وهذا، فكنا نطلع، يعني تعرف عندهم حلال ونطلع وياهم من الصبح. هاي كان ينطون يعني أقوى شيء عندنا، ينطونا طماطة وخيار والله وبصل، وينطونا خبز وياه. نطلع مع الحلال، ما نرجع للمغرب، من الصبح نطلع ب6، ب6:30. يعني ترعون اي حلال، فنقضيها بالسبح بالها، الحلال يرعى واحنا بالسبح ولا هذا، واكلنا ويانا. انت يعني الجو اللي عشته ما يوحي بعدين انك تصير لاعب كرة قدم. ابدا ابدا. ومن اساطير الكرة الاسيوية يعني. ابدا، انا ما مقتنع. هسه من احكي الاصدقاء الوضعية اللي كنت بيها، يعني يتفاجئون انه شلون يعني رحت بهاي الاتجاه، بس تعرف هو رب العالمين يقسم لك بعض الامور. مع العلم انا ما كنت مقتنع بنفسي اني اكون لاعب. زين.